ليخلص حاله تحامى بطفلة صغيرة وحطها قدامه. الجبان الكلب. بلا شرف. ما رح اتركه، ما رح تنتهي هيك. طبعا، لأيمتى رح يضل هربان؟ إلا ما طلقته الشرطة. أنا بدي لاقيه، أنا اللي بدي حاسبه. خليل، نهايته قربت. ولا يهمك، أنا وعدت.